والله خويا صفوان، انا مش ننظر لل score، مش ننظر للعب، معناها اللعب كلاعب معناها من بعد نجيو لل score نحكي عليه من بعد شوي. انا فرحان ساعة، فما نقطة ايجابيه، اول مرة نشوف l'Étoile تلعب بالطريقة ولا النزعة الهجومية اللي هبطت بها اليوم. عندنا برشا ما ريناش l'Étoile بالطريقة هذه. قبل l'Étoile كانت تدافع، elle assure la défense، وبعد elle joue sur les contre-attaques اكثر منه في لعب مركز ولا هجمات مركزه. اليوم l'Étoile تعمل في فما عندها profondeur، عندها عمق وعندها اطراف يطلعوا. هذه حاجة نقطة ايجابيه، راهو حاجة ايجابيه. انا قلت لك مش باش نحلل selon le score، باش نحلل على اللي ريتو في ال 45 دقيقة الاولانيه، وفما سيطرة plus ou moins راهو محترمه ل l'Étoile في première mi-temps. لكن دكتور، فما سيطره، فما سيطرة صحيح، لكن ما فماش اللمسة الاخيره. جيك جيك جيك. كيما مستانسين. كي تلقى انت خمسة ركنيات في ال mi-temps، كي تلقى فرصة plus ou moins nette كانت تتماركا بالراس، occasion ل l'Étoile، معناها كنت هذيك شطر الفرصة كيما جات شطر فرصة وما هيش فرصة للباجة في الوقت الضايع ماركت بها بونتو، انت جاتك occasion presque 60 متر وضيعتها. donc هنا la différence، هنا معناها ديما النقطة هذه مهمة جدا. Style de jeu اللي هبط، معناها ال finish ولا الثلث الاخير من الميدان غادي، لازم اللاعب يكون اكثر concentration واكثر efficacité باش تختم الهجمة نتاعك بهدف. رينا كل شيء في l'Étoile اليوم، رينا الطلوع نتاع les arrières، رينا ال milieu ضاغط على الدفاع نتاع وسط ميدان ودفاع الاولمبي الباجي، رينا deux pointes offensifs. هذه عندي برشا ما ريتش في l'Étoile زوز رؤوس حربه قدام واقفين مع les axiaux مع نتاع باجة، راهو c'est très important. هما زوز يفيكسيو لك les axiaux، ما يطلعوا لك les arrières، والا واحد ailier من جنب اليسار ولا arrière و arrière من جنب اليمين. عندك معناها le plus souvent عندك اربعة في l'attaque مطيشين قدام مع اللي جايهم التالي. C'est très important، معناها فما كما نقولوا صبغة ولا نزعه هجومية في l'équipe نتاعنا، وهذه انا نفرح لها شخصيا خاطر نحب l'attaque. Mais هنا يلزمك برشا عوامل باش تنجح في الحكاية هذه. يلزمك الحضور البدني واللياقه البدنية العاليه، يلزمك تركيز تاع كل اللاعبين من حارس المرمى ل l'attaquant de pointe، كلهم كلهم مركزين. يلزمك ال bloc، الجوات كلهم، les lignes كلهم لازم قرار، ما يلزمش فما فراغات تخليها للخصم. وكي تخسر الكره ما يلزمكش خلي الوقت للخصم باش يصنع هجمة ولا يعمل contre-attaque، وهذا ريناه malheureusement. معناها ال contre-attaque الاولى اللي جات اسمها الباجة في الدقيقة معناها 22 خطيرة كانت، وثلاثها معناها deux occasions encore خطيرين في دقيقة 23، دقيقة 25. يلزمك الضغط على حامل الكره الفوق، جرى هذا mais ما جراش بطريقة continue. وهذا كما قلت لازم لياقه بدنية عاليه، لازم qualité de joueurs ممتازين، معناها باش tu assures le maximum style de jeu نتاعك. هذا انا نقول ال style de jeu هذايا بالحق محترم، نكملوا نخدموا عليه ال style de jeu، نصلحوا ونروشكو quelques défaillances و quelques problèmes. الغلطة والهدف نتاع باجة c'est غلطه، الغلطة تصير، ومن غير الاخطاء ما يصيروش اهداف. مش نقصوا له راسه احنا joueur ويغلط ال joueur هذاك، و joueur ات كبار وغلطت، معناها c'est pas la fin du monde. مش يغلط هو اليوم، مش يغلط غدوه، مش يغلط بعد غدوه، mais نتعلموا منها هجوميا. كيفاش تشوف المدرب حمادي الدو باش يتعامل في الفترة الثانية من المباراة وباش يدخل متاخر في النتيجة؟ Il va garder le même style de jeu، ممكن يزيدهم حاجة هي يقربوا les lignes، يلصقوا شوية لبعضهم. كما قال الكابتن وسام، معناتها ممكن يغير في الرسم التكتيكي. الرسم بالضبط، هو باش يلصقوا les lignes، en fait لازم يلصقوا بعضهم، خاطر رينا فما شوية محلول les lignes. كيف تتحل les lignes شويه، كيف تهبط تضيع تخطى الكره، يلقى l'adversaire espace باش يصنع une contre-attaque كما يحب هو ولا هو محضر لها، خاطر ظاهره باجة اليوم جات مش تلعب على des contre-attaques وعندهم les joueurs rapides بصراحة les contre-attaques. Donc هذاك اللي حضرته باجة. انت كيف تسكر les espaces وتكون agressif على الكره، تخسر الكره، تاخذها الكره عند adversaire، تمشي تبريسي باش تفكيله. راهو ما تخليش باجة تلعب بالكل، بالعكس تولي انت تلعب على الاخطاء باجة وتولي تتاكي القدام وتفك وتخلق معناها الخطر في مناطق باجة، ما تخليش تجيك اصلا ال zone نتاعك. donc هنا هذوما les points. بصراحة malheureusement البنك ما سمعتش اسامي مثلا مش تعمل une réaction كبيرة باش يعمل un changement يكون بصراحة نقول لك انا اللي يكون فعال و efficace. peut-être ان شاء الله يكون واحد من الاولاد من غير اربعة برك على البنك. اربعة فقط موجود، فما ثلاثة ملاعبيه وحارس مرمى، رائد القزاح، ياسين صابر، محمد امين الناوي، وكذلك محمد حسين. voilà، ما نتصورش واحد منهم، en cas où انا نتصور مش الواحد منهم كان في اسم علينا في catastrophe، تضرب joueur وما نجمش يكمل، mais ال 11 اللي هبطوا راهم هذوكم احسن ما عنده، انا متاكد معناها هذوك. هذاك اللي عنده. قبل ما يتاهلوا له الجوارات الاخرين. donc احنا اليوم كما قلت حتى قبل الماتش، راهو ماناش مطالبين باش نعطيو راهو كورة باهيه، mais مطالبين باش نخرجوا avec résultat positif. ونجاء بالله للجماهير نتاع l'Étoile، راه مازلنا في ال 45 دقيقة الاولى تاع البطوله، l'équipe راهي كانت بعيدة برشا على المستوى الكورة اللي نحبوا عليه احنا. اليوم انا بصراحة شفت des étincelles، شفت حاجات، فما بصراحة فما projet، مشروع نتاع لاعب محترم ونتاع جمعية محترمه. نصبروا شوية ونقفوا مع جمعيتنا مع les recrutements اللي وقعوا، وان شاء الله يقع زاد d'autres recrutements، وكان فما زاد ولاد صغيرات من ال senior B ولا من junior زاد يطلع يقع اقحامهم ل l'équipe type، وبقدرة ربي مع شوية الدور الماتشوات في ساقين الجوارات ومع شوية ثقة للجوارات، ثقة خاصة من الجمهور نتاعو، بقدرة ربي فما حاجة باهيه positive للفريق. هذا بالنسبة للنجم الساحلي. بالنسبة للأولمبي الباجي، المدرب نصيف البياوي كيفاش باش يتعامل في الفترة 30 يوم متقدم في النتيجة؟ انا نتصور خويا صفوان، كما قلت لك، هو ممكن احنا تعبنا، معناها قلت احنا معناها النجم الرياضي الساحلي تعب برشا في الشوط الاول، خاطر il a cherché le but، il a cherché التهديف وما لقاش النجاعه. par contre الاولمبي الباجي لعب بذكاء كبير جدا جدا جدا، معناها عمل un bloc plus ou moins bas، باش ما نقولش moyen، mais c'était un bloc bas، واستنى l'Étoile من les zones نتاعو وعمل على ال contre-attaque. وال style de jeu هذا ما يتعبش برشا راهو، معناها ممكن تعب ذهنيا للاعبين mais ما يتعبهمش physiquement. donc انا نتصور باش يكمل يتعامل بنفس التمنهج ومش يمشي ال maximum بنفس التمنهج مادام ال score في ال 1-0. اذا في عدلت l'Étoile معناها ولا جرى un changement في ال score، انتم مش تشوفوا normalement un changement، mais tant que le score نفسه 1-0 راهو ما مش يبدل حتى شيء l'entraîneur تاع باجة. واضح. كابتن عصام محجوب، شكرا ليك.